ها شاي بارد. لأن من شوكت حطيت الصينية وصحتك وانت تأخرت، طبيعي يصير بارد. انت ليش ما تتعلم تخدم نفسك؟ هاي ايش بيك انت؟ لا ما بيا شي، بس صار لي سنين متزوجتك وانت على هالحطة، تاكل وتشرب وتعوف كل شي وراك، تنتظر فريدة اللي جايبها خدامة من بيت أهلها تخدم عليك. هسه أنا مو كافية أخدم على العالم، إنه بخدم عليك؟ هاي مو كل النسوان تخدم بيوت رياجيلهن قبل بس انتي؟ لا والله، النسوان قاعدات مدللات ببيوتهن ورياجيلهن يجيبوا لهن خدامات تخدمهن وتداريهن، بس انت اني اخدمك وفوقاها ما راضي. اقول لك انت شو مسوي لي؟ ها قل لي شو مسوي لي؟ فد يوم قلت لي شو محتاجه ما محتاجه، فد يوم قلت مرتي خطيه اساعدها، لك انت حتى كلمة حلوة ما فد يوم سمعتني. هاي ايش بيك اليوم انت تخبلتي؟ لا ما تخبلت، بس لعبت نفسي ومليت منا الحرب ومنا تعب الدنيا والنوب انت علي.